السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. غبرت عليكم والله الا توحشت نحط شي فيديو، ولكن لي ظروف قتلاتني السخانه. يلا نهار الجمعه وانا مريضه طايح، ما قديتش النوض. عادي من الصباح وليت لاباس. نشارك معكم واحد الوصفه ديال بنادم كيكون مريض بالرواح وبالتالي كتبقى له الكحه. واحد الوصفه جد رائعه، هانتوما معايا غنشاركها معكم. نحتاجو لهاد الوصفه نزله البرد اللي فيه الكحه، كان فيه الرواح تلت له الكحه. صراحه هاد الوصفه رائعه والله العظيم. كنحتاجو اللفت، غادي نغسلوه ونقيوه وغادي نحكوها. وكنحتاجو معلقه صغيره ديال العسل الحر، اللي ما عندوش العسل الحر ندير معلقه صغيره ولا نص معلقه صغيره ديال سنيده. الصراحه هاد الوصفه واعره، الكحه تقبطله. المهم تبعوا معنا. حنا دابا حكينا الفتة ديالنا في الحكاكه الرقيقه. غادي نزيدو معلقه ديال العسل الحر، معلقه صغيره، ونخلطوا الخليط ديالنا مزيان وناكلوه بحال هاد الطريقه. تخلطوه مزيان. وهاد الوصفه يستحسن نديروها بالليل حنا نعسو. قبل ما نعسو نصايبوا هاد الوصفه وناكلوها ونتغطاو. الصراحه وصفه واعره واعره ورائعه جدا الكحه. واللي ما عندوش العسل الحر يدير نص معلقه ديال سنيده، المهم غير باش ندوزلو هاد الوصفه. غادي ناكلها دابا. ها هي الوصفه ديالنا، الصراحه زوينه والله العظيم. ناكلها دابا، ما قديش نصبر حتى الليل، الكحه قتلاتني. المهم ناكلها دابا ونعاود عاوتاني بالليل. لكن من الاحسن نتوما ديروا هاد الوصفه بالليل وتغطاو ونعسوا. النتيجه والله لا تنوضوا الصباح الكحه مشات لكم بصفه نهائيه. بسم الله. هاني كيسه كامله والله الا واعره زوينه. جربوا هاد الوصفه، راه ناجحه في 100%. وقلت نشاركها مع المشاهدين ديالي، حيت راه كتر هاد الايامات هاد الحس بزاف كلشي مريض. والله يشافي الجميع يا ربي. المهم هذا فيديو غير قصير وصافي، كنتمنى يعجبكم. وما تنساوش الاشتراك ولايك باش اي فيديو ان شاء الله كندير يوصلكم. وبارطاجيو الى عجبكم ضروره محتوى القناه. بارطاجيو مع العائله ديالكم الى عجبكم محتوى القناه. والسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. الله نوليو لاباس.